السلام عليكم ورحمة الله. كيفكم شباب؟ كيف صحتكم شباب؟ اليوم جايب لكم برنامج لعمل رقم وهمي لتشغيل واتساب. أنا شرحت قبل هالمرة على قناتي عمل رقم أمريكي، هلا راح أشرح لكم الكندي بتاريخ 11/1/2018. هذا البرنامج اللي هو TextNow. وإذا بدكم، إذا عجبكم الشرح وإذا استفدتوا وحصلتوا على رقم، يا ريت ما تنسوا الاشتراك بالقناة. وإذا في عندك أي استفسار يا ريت تترك لي بتعليق، ونبدأ الشرح على بركة الله. أول شي شباب نفتح البرنامج اللي هو هيدا، هو راح أحط لكم رابطه بالوصف. هلا أنا عامل رقم قبل عليه، راح أعمل تسجيل خروج، log out. بنجي شباب لهون بنكتب أي إيميل، مش ضروري يكون إيميل مسجل. المهم بعده بتكتب، بتنهيه ب @gmail.com، وبننزل تحت بنختار أي رقم سري، وبنعطيه create account. هون بيطلب منا أنت لست روبوت، التحقق من إنه أنت روبوت أو لا. شباب هون عم يقلنا حدد جميع السيارات التي بها، حدد جميع الصور التي بها سيارة. بنحدد جميع الصور، حددنا الصور، نكبس على تحقق. هلا أنا راح أعمل الرقم الكندي. أنا بالشرح الماضي عملت الرقم الأمريكي. شباب هون فيك تعمل، تحط 709 أو 705 أو 704 أمريكا. 705 أنا راح أعمل، عفوا 9، أنا راح أعمل الرقم الكندي. بنجي لهون بنكبس على I agree، بنختار الرقم اللي بدنا إياه هون شباب. أنا راح أختار هذا الرقم، بنعطيه continue. مبروك عليك الرقم. هلا راح أروح شغله قدامكم على الواتساب. شباب هلا هون هاي شغلة ما راح اشرحها لانه الكل بيعرفها، انه كيف بدك تشغل الرقم تبع الواتساب. بس بدي اشرح نقطة مهمة هون، انه بس فتحت لك هاي النافذة ما بتكبس على ارسل رسالة، حتى لو كانت فاتحة عندك ما اعطاك 59 دقيقة مثلي، بتكبس على اتصل بي، راح يجيك اتصال. هلا انا راح اوقف الفيديو، لانه ما راح، بس اجاني الاتصال راح يفصل برنامج التصوير، وبرجع لكم بعد ما احصل على الكود. okay شباب، هلا انا حصلت على الكود، 9 7 0 1 3 6. وهاي اشتغل الواتساب شباب. ويا ريت ما تنسوا ال like، وأهم شي الاشتراك بالقناة لحتى يوصلكم كل شي جديد من عندي. كان معكم إبراهيم المحترفين العرب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.